مرحبا ام خليل. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلين ابو مروان. شلونك ام خليل؟ منيحة. لك ان شاء الله ما تبلي يا ام خليل. ابو خليل وينه؟ بالسوق. شو عم يعمل بالسوق؟ عم يشتري اغراض. مطوع؟ لا. لك ام خليل، لك دخيل ربك انا، لك دخيل اللي خلقك انا، لك شو عملتي لي انت؟ لك كل يوم عم فكر فيك يا ام خليل، لك الله وكيلك كل يوم عم شوفك بنومي كمان، لك يقبروني هالعيون انا الخضر، يقبروني هالمناخير ان شاء الله، يقبروني هالحواجب، يقبروني هالشعر القشقر ان شاء الله، لك ان شاء الله ما بحترمك يا ام خليل، ان شاء الله ما بحترمك، لك عيني الله عليك يا انا، لك انا ما عم بقدر انام الليل مشانك يا ام خليل، شو عملتي لي يا ام خليل؟ شو عملتي لي؟ ام خليل، عم بتروحي على البحر عند الغروب، عم بتروحي، بتروحي، عم تبكي، عم تبكي من دموع الفرح. ولك اطلع لبرا. ليش عم تكرهيني؟ اطلع لبرا. العمى بيخليك العمى، ان شاء الله صدقتي حالك انك حلوة، لك انجلينا جولي احلى منك. برا. يخرب بيتك ما بشعرك وداك عم بدي اطلع، العمى بيخليك العمى، لا تلمسيني، لا تلمسيني، انا جاي اشتري، لا تلمسيني، ما بجوز تلمسيني، انا ابو خليل رفيقي، العمى بيخليك العمى، ما بجوز، انا عم شو بدك؟ ليش عم تكرهيني انت؟ انا عندي مروان تسوى الدنيا كلياتها. روح عند مروان، روح. ولك ان شاء الله نهر زيت عام. لك رح ينتظرك. اصطلح على ابو خليل.